أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها. الله أكبر. وارحم محمدا وآل محمد. اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين. فقط بیا نمیذارم. الوداع رهبر محبوبم. ذکر لبه هر یار، زمزمه هر نور. این همه لشکر آمده به عشق رهبر آمده. کربلا تویی که اسم تو شد بیرق سرخ شخصا ای میهن خدایی. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما دائما أبدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. الله أكبر. بارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك غافر الخطيئات ومبدل السيئات حسنات إنك على كل شيء قدير. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك اللهم احشره معنا. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رحم الله